بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن لهذا الذكر العظيم شأن كبير، فهو ليس بالأمر الهين، بل تهابه الشياطين وتخشاه السحرة، وهو بفضل الله يصنع المعجزات ويجلب الرزق ويقوي الجسد ويقهر الجن. فإذا واظبت عليه رأيت من الخير ما يدهشك. وقد روي لنا قصة حقيقية واقعية وليست من وحي الخيال، عاشها صاحبها بنفسه، وفيها يقول أحد السحرة: كنت أرسل الجن والخدام والأمراض إلى فلان وفلانة، ولكن الجن يعودون دون أن يتمكنوا من الاقتراب، ويقولون إننا لا نستطيع الوصول إليه، وإننا رأيناه من بعيد ولم نقدر على الاقتراب منه، على حسب قوة تحصينه بذلك الذكر. ويتابع الساحر قائلا: كررت محاولاتي مرارا، وقدمت القرابين، وأديت الطقوس، وسجدت للشيطان الكبير من أجل أن يعينني، لكن دون جدوى. كنت أغلي غيظا وأرسلهم مرة بعد أخرى، وكانوا يعودون خائبين ويقولون: لو اقتربنا منه لاحترقنا. واستمر الحال شهورا وسنوات دون أن أفلح. وأضاف: في كل مرة كنت أصاب أنا بالمرض والهم والتعب، وأكاد أموت. لم أكن أريد تنفيذ السحر فقط، بل أصبحت أرغب في الانتقام منه لشخصه، ومع ذلك لم أستطع، حتى علمت أنه كان دائما يردد كلمة التوحيد: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، صباحا ومساء، في ذهابه وإيابه، حتى أصبح متعلقا بها، يكررها أكثر من 5000 مرة يوميا. وقال الرجل: أصبحت هذه الكلمة تجري في دمي، أرددها حتى أثناء نومي، وكلما نطقتها رأيت توفيق الله وساعة رزقه، وحفظه لي من الشرور، وكشف الكروب عني. ومن كثرة ترديدي لها أصبحت أشعر بما في نفوس الناس حين يقفون أمامي، كأن الله يلهمني بحقيقتهم. يقول الراوي: جلست مع هذا الرجل وحدثني بنفسه عن تجربته، وقال لي: يا رفيق، أنا مدمن على هذه الكلمة، أرددها ليلا ونهارا، وأشعر أنها مثل الهواء الذي أتنفسه. ويكمل قائلا: رأيت في منامي مرارا طيورا سوداء كبيرة تحاول خطفي من السماء، فإذا نظرت إليها احترقت أمام عيني، وكنت أتعجب من ذلك حتى سمعت اعتراف الساحر نفسه. أيها الأحبة، أكثر من ذكر لا إله إلا الله، فهي تاج الذكر وكلمة عظيمة فعالة، تفتح الأبواب المغلقة، وتجلب الرزق، وترد السحر والحسد والشرور. وإن كنت مسحورا أو ممسوسا أو محسودا أو مهموما، فداوم عليها، وأضف إليها آية الكرسي، فهي من أقوى ما يقرأ. ولا تظن أنك ستشفى في يوم أو يومين، فربما هناك عقد كثيرة تحتاج وقتا وجهدا لفكها. ثابر وداوم ولا تستسلم، حتى تتقوى هالة التحصين من حولك، فينقطع عنك أذى الشياطين. اقرأ آية الكرسي، المعوذتين، سورة البقرة وآل عمران، وتوجه إلى الله بقلب منكسر، فهو الذي قال: من يجيب المضطر إذا دعاه، وإن كنت مضطرا فثق بأن الله سيستجيب. توكل على الله ولا تيأس، ولا تقل جربت ولم أستفد، فقد تكون على بعد خطوة من الشفاء ثم تترك. كان معكم رفيق أمراء للرقية الشرعية والحجامة والطب العربي الأصيل. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.